السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مروان أو مستر فلاش. النهاردة عندنا أول حلقة في القناة. يعني القناة هيبقى ألعاب وشروحات، بس أكترهم ألعاب وأقلهم شروحات. طيب، أول حاجة نبدأ اللعبة. طيب دلوقتي هناخد طبعا بنلعب بالمنظر. أبدأ بفايل جديد ولا أبدأ من نلعب؟ طيب هناخد ممكن استخدام وحتى استخدام فيها بتاع
فدان و1000 فدان فيهم قير. دلوقتي انت مثلا عايز تروح المدينة دي وهي فيها قير، تاخد اسمها وتروح في الجي بي اس تحدد عليها واحدة وكالة توظيف وواحدة وكالة بتاع
جماعة جربته. طيب معاكم نعمل رير عشان مش هعرف نمشي كده. هي بايظة كده. اوف 207 248. ثانية المدينة دي فيها كده. يمكن السما. طيب ثواني. ماشي. أتمنى الفيديو. طيب وقت نهائي. طيب